وبركاته. الله يسعد اوقاتكم حبايب قلبي. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى اله واصحابه اجمعين. الله يسعدكم وين ما كنتم. بدنا نعمل اليوم اكل حلو اللي هي المشبك. في ناس تقول لها مزنجون، في ناس تقول لها مشبك. عندي نص كيلو سميد خشن. هلا هو ما عندي يا خشن انا، يعني وسط، لا ما لقيت يعني اخشن من هيك بصراحة، بس المتوفر عنده الخشن بكون افضل. هلا نص كيلو بيعمل 3 اكواب بهي الكاسه، 3.5 بيعمل. يلي ما بده نص كيلو في يعني كوب ونص او في ضاعف الكمية. عندي معلقتين حليب بودره بيعطيها لون حلو للمشبك، وعندي معلقه صغيرة خميره، وعندي هون ظرف فانيليا بس مو كله بدي احطه، يعني تقريبا معلقه صغيرة، معلقه صغيرة بس. هي مكوناتنا كلها. هلا بدي احرك المواد جافة. بسم الله الرحمن الرحيم. بحط لنا كوبين مي، نفس الكوب اللي عيرت فيه لانهم محتاجين شوي تاني بنحط لهم. بدنا ناكل كوب على ما يبدو. بسم الله. هلا هي الكوب الثالث ما رح احطه كله، تدريجيا. فيكم تستبدلوا المي بحليب، اللي عنده حليب سائل ان شاء الله بياكلوا من 3 كاسات. صرت حاطة 3 كاسات مي. حاطة 3 كاسات ونص مي، لأن كل سميد بيختلف عن السميد. بسم الله الرحمن الرحيم. مثل ما تاكلوا، باقي نص كيلو كتير عليها أم العيلة أم الأولاد، فيها ما تخفف الكمية أو فيها تكتر الكمية. هي القوام هذا اللي بدي إياه هيك. أخذوا 4 كاسات إلا شوي، هاي أقل من 4 كاسات. هلا بدي أخليهم نص ساعة من قوعين، برجع لهم بعد نص ساعة إن شاء الله. بدك تغطيهم؟ بدي أغطي العجينة. العجينة صارت جاهزة عندي مشبك، هيك لازم يكون قوامها. هلا بدي أحط الزيت على النار وبلش. هلا بدي أحط الزيت هون، أنا مشغلة الغاز. الزيت لازم يكون غزير؟ إيه لازم يكون غزير. الزيت هلا صار على النار، وأنا عامل القطر كمان مسبقا كاستين سكر وكاسة مي مشان يكون ثقيل، مشان الحلويات، المشبك، العوامة، لازم يكون قطر ثقيل. اللي ما بحبه ثقيل يحط كاسة بكاسة أو كاسة ونص بكاسة بكاستين. هي من إياهم هون هلا. هلا هون بلشت نزل فيهم. هلا بكون الغاز، هلا انا مقوي النار شوية. هلا بدي نوصل بس حمى الزيت شوية، بدي نوصل منهم. وهلا اخذوا لون، بدي اشيل هي اول وحده حطيتها، ما شاء الله لونها غير شكل. هلا ما تطول بالقطر فيها كتير مشان ما تنوبش معكم، مشان طولت هيك بتاخذ قطر زيادة، خاصة ما بحب السكر كتير يعني، ما يعني خليها شغلتي هيك ضيقة بس مو أكتر. هلا برجيكم النتيجة شلون عم تقرش. إن شاء الله هيك بتجربوها وبتنجح معكم إن شاء الله بإذن الله تعالى. يا ريت اللي بيجربها يكتب لنا بالتعليقات. واي وصفه بتجربوها من عندنا من على القناه يا ريت بس هيك تكتبوا لنا بالتعليق وشو النتيجه. وهلا صارت المشبك جاهزه ما شاء الله. سمعينا صوت القرمشه، بس لو مو صايمين كنا اكلنا. افتحي واحده بالله ماما. صار في القطر لسه كثير. ما شاء الله. اسمع على الصوت رنان. لو شغلي انا لازم يكون القطر بارد، تعملوه قبل بيوم قبل بوقت، يكون لازم القطر بارد ما يكون سخن. بس كان القطر سخن لانه بعجن كله وبرتخي. المشبك صار جاهز، كولوا لا تتلبك. ان شاء الله هيك ينالوا اعجابكم. بسم الله، هاي المشبك صار جاهز هون، ان شاء الله ينال اعجابكم. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ذهب طالعين. وهي المشبك صار جاهز، ان شاء الله ينال اعجابكم، ولا تنسونا من ال like وال share وال subscribe والاشتراك بالقناة، ودعواتكم الصالحة أهم من كل شيء بهالأيامات الفضيلة. الله يجبر بخاطركم، ادعوا لنا قد ما فيكم وتكتبوا لنا الدعاء بالتعليقات إذا عجبهم واشتغلوا. ويا ريت إذا الطريقة هي اشتغلتوا عليها وعجبتكم تكتبوا لنا بالتعليقات، وجزاكم الله عنا كل خير. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.